شوفوا احنا في حياتنا عندنا نوع من الأصدقاء اسمهم أصدقاء منتصف الطريق. هذا وياك ويمشي وياك ويدافع عنك ويحبك وتحبه وطلعة سوا وطبة سوا وقاعدين وسفر سوا وما أدري ايش قد السالفة السنة سنتين 3 سنوات بالطريق. قال لك هذا حدي يلا في مال لا دار وجهه وراح. وقف خلينا نتفاهم يا معود والله ما عندي شيء ما ادري شنو متوهم ابدا خلص بطلنا. اصدقاء منتصف الطريق. هسه ليش يعوفك هذا؟ هسه مره يمل، مره يحشون دماغه عليك، مره يلقى له بديل احسن منك في نظره احسن منك، مره هذا قلاص الوفا مالته خلص شو اسوي له؟ شو اسوي له انا يعني خو ما اكلب بيه. مره اصدقاء منتصف الطريق يمشي وياك يدافع يتعب، مره يتعب. هسه مرات هسه شنو مرات عندك صديق ما من وراه بس الطلايب. شو تسوي؟ بس هي طلايب حقه. تعال اقول لك ترى الحياه بدون طلايبها مو حلوه. مالت الله غير. تصير فاهيه. ما بيها ملوحه. بس من شويه تكون كذا تحس بنفسك جاي تقدم شنو؟ شويه. هذا الاخواني هذا الانجاز بالحياه مثل الملح. الانجازات بالحياه مثل الملح. شلون؟ إلك طعم. هسه الأكل بدون ملح شنو؟ ما صخ. الإنجاز اللي تقدمه أنت إلك بطعم. العدوك تذر الملح على الجرح. يعني شو تسوي؟ تحرق قلبه شوية يا أخي شوية انضغط. شايف؟ شوف الملح بالطعام ايش بيه؟ طيب فوق الجرح مؤلم صحيح؟ فانت سامن تنجح بفد مورد معين فد قضيه معينه انت عندك ملح الك بطعم. للي يضوج منك يتألم. ودائما يا اخي دائما الصراخ على قدر الألم. ما ادري انت وياي؟ فذولا اصدقاء منتصف الطريق. مره يمل مره يتعب مرة الوفا مالته خلصهم. هذا يمشي بالطريق مولانا خلص بنشر. صاحبي انت يا معود قال خلص هاي هي. هسه صارت عنده فلوس وانت شويه عندك ذاك المبلغ صاروا عنده اصدقاء شويه درجاتهم شنو اعلى من. المهم اصدقاء منتصف الطريق. بالطريق قال لك هاي هي في مال الله. استاذ شلون يقول لك ما يقول لك في مال الله يلا لا قبل يعطيك حظر خلينا نتفاهم ماكو. مع الاسف على اي حال الله عز وجل اسأل من الله أنه لا يعطيك أصدقاء يعوفوك بالطريق. حقيقة لو ما يجون من البداية شنو؟ لو ما يجون من البداية أفضل على أي حال.